السلام عليكم. هذا هو الطائر، شحال هذا وانا كنت مراقبه. ما هو الاسم ديالو؟ واللي عرف شنو هو الاسم ديالو يكتبوا لي في ال commentaire. ها هو يلا خرج وغادي نمشيو باش ترجع عنده الام ديالو باش نشوفوا كيفاش غتعامل هي وياه. سبحان الله العظيم، شوفوا تبارك الله، انا كنبحث عن النيازيك وكانوا جوج بيضات وما شكون اللي هز لي البيضة الاولى وبقات عندهم وحده ابن ديالو.